مرحبا، اليوم راح اسوي كباب اللحم بالبرغل. محضرة اني كمية من البصل الاخضر، نص كيلو من اللحم المثوم، كوب من البرغل منقعته بالمي، ملح، كركم، فلفل اسود، وملعقة كبيرة من معجون الطماطم. بمحضرة الطعام مالتي خليت البصل، ورا ما راح اثرم البصل راح اضيف عليه البرغل ايضا بمحضرة الطعام. ورا ما اثرمهم مع بعض مثل ما تشوفون، هسه بعدها راح اضيف عليهم اللحم المثروم، وايضا راح اثرمهم بمحضرة الطعام، ومن ثم اضيف البهارات وملعقة المعجون، وايضا اثرمهم شوية بالمحضرة. طبعا تقدرون تسووها بايديكم، يعني تخلوهن فقط البصل تثرموه ناعم وتنقعون البرغل زايد وبيديكم. هنا أنا ورا ما كملت العجنة الأخيرة، وكنت أني أخلي بإيدي شوية زيت وأعجن بيها، وهسه بديت أشيش الكباب أيضا استخدمت الزيت وشيشت الكباب مالتي كله. ورا ما كملت هذه الصينية مالتي، أقدر أني أما أنه أشوي الكباب بالقلاية الهوائية أو أقليها بالزيت مثل ما تشوفون. طريقة سهلة وحلوة، إن شاء الله تعجبكم. تحياتي أم نور، مع السلامة.